نشوف هنا في كام سؤال حلوين برضو. which of the following is not a complication of massive blood transfusion. شوفوا يا جماعة في هذه الأسئلة if there is a fact that's well known بتريح الجميع. يعني معروف إن الماسيف blood transfusion الرهيب، لو تدرسوا معايا البطنة وتروحوا أسباب الهايبوكالسيميا هقول لكم إن الستريت الجامدة الكتيرة في الماسيف blood transfusion بتمسك في الكالسيوم وتروح ماسكاه وايه سحباه معاها، وبالتالي السيرم كالسيوم يقل، وهي من اسباب الهايبوكالسيميا ماسيف بلاد ترانسفيوجن، عشان الاكسسيف ستريت اللي موجوده في البلاد تمسك في الكالسيوم بتاع الدم، وبالتالي تسحبه عليها والسيرم كالسيوم بص قل، وبالتالي يوم ما يقول لي which is not a complication هو قايل لي هايبركالسيميا، انا عارف ان هي دي 100% غلط، يعني هي دي الاجابه اللي هو عايزها، لان هي بيعمل هايبوكالسيميا، بيقلل الكالسيوم بالستريت العاليه rather than هايبركالسيميا. هايبركاليميا ممكنه من تكسير الخلايا كتير، اير امبوليزم بوسيبل طبعا مع الماسيف ترانسفيوجن، هايبوثيرميا ممكن تحصل، بيبقى ساقع ساعات ممكن يحصل هايبوثيرميا منها ورعشه. طبعا هي الاجابه واضحه عندنا هنا، هايبركالسيميا هي الإجابة الغلط، لأن هو بيعمل إيه؟ هايبوكالسيميا، لازم تبقوا عارفينها نتيجة الستريت العالية في البلاد ترانسفيوجن. سؤال هنا برضه حاطينه which is not a component of systemic inflammatory response syndrome. ال SIRS أو systemic inflammatory response syndrome دي عبارة عن exaggerated response inflammatory mediators لبعض الستريسور زي infection إلى آخره. فهذا ال exaggerated response زي ما أنا بقى كاتب كده، دي exaggerated response لبعض زي infection, trauma, surgery, acute inflammation, ischemia, reperfusion, مالجنسي، البودي بيتجنن ويرياكت، وبيبقى فيه ديس ريجوليشن للبرو انفلاماتوري والانتي انفلاماتوري باثويز، فبتبص تلاقي عملت اعراض نتيجه ان ابنورمال وديس ريجوليتد ريليس للاكيوت فيز رياكتنت بروتينز، تبص تلاقي اعراض متنوعه مأثره على التمبريتشر، برو انفلاماتوري ميديتورز يتاثر على التمبريتشر، الهارت ريت يتاثر، ريسبيراتوري ريت تاكيبنيا وفي تاكيكارديا هنا، الوايت بيسيز ممكن تعلى كرياكشن، ولكن الحاجه اللي مش موجوده معاها هي البلاد بريشر، يعني التمبريتشر بتتاثر في السيستميك انفلاماتوري ريسبونس سيندروم، الوايت سيل كاونت من برو انفلاماتوري ميدياتورز بتريليز سيم، هارت ريت تاكيكارديا، والريسبيراتوري ريت بيعلى وبالتالي يغير في السي او 2 ليفل. فهنا اهوت الحاجه اللي هي ما هياش تيبيكال مع السيستميك انفلاماتوري ريسبونس سيندروم SIRS دي، اللي هي تغيير البلاد بريشر، ما هوش تيبيكال معاها. يوم ما يحصل نبدا ندخل في تشخيص حاجات تانية، سيبتك شوك مثلا، هي مراحل بتبدا SIRS دي وبعد كده السبسس، سيفير سبسس، سيبتك شوك. يوم ما البلاد بريشر يتاخر يبقى انا وصلت المرحله دي، بقى عديت مرحله سيستميك انفلاماتوري ريسبونس سيندروم. as long as العيان مع الاستريسور، سواء انفكشن ولا تروما ولا انفاركشن في القلب ولا اي اكيوت انفلاميشن جامد او مالجنسي حاصل له، تاكيكارديا وتمبريتشر عاليه، تاكيبنيا، الوايت بيسيز عاليه، we are still في السيستميك انفلاماتوري ريسبونس سيندروم بارت. لو زاد الامر البلاد بريشر افكتد دخلنا على احتماليات سيبتك شوك. clinical evidence clinical evidence of cervical cancer may include all of the following except. يبقى انا عندي cervical cancer ممكن يعمل كل دول ما عدا حاجه واحده، premenopausal bleeding, uremia, postmenopausal bleeding, gastric upset وسيفير pelvic pain. طبعا cervical cancer يعمل pelvic pain ويعمل bleeding بانواعه المختلفه ويعمل يوريميا لانه بيضغط على اليوريترز. فالحاجه اللي بعيده عنه هنا gastric upset is just too far من السيرفايكال كانسر، ما نقدرش نقول ان هو typical manifestation له. فكلينيكال ايفيدنس اوف سيرفايكال كانسر فيها المجموعه دي كلها، البليدنج سواء بري او بوست مينوبوزال، السيفير بيلفيك بين، والبريشر على اليوريتر ويأثر على الكدني وممكن يعمل رينال فيلير. نشوف الاسئله برضو الجايه معانا.